السلام عليكم. بقول لكم قصة جريمة. شخص يركض بالشارع ورا خدامة اندونيسية تحاول انها تنحاش منه، والشخص هذا اسمر البشرة، ضخم، طويل، شكله مرعب، ويركض وراها بسكين. حاولت تهرب منه، تركض ما قدرت، مسكها بوسط الشارع وقدام عياله، وقام يطعن فيها مرة مرتين ثلاثة لين ماتت، وسحبها سحب من الشارع ودخلها البيت. شنو قصته؟ هذا واحد أطلق عليه لقب سفاح الخادمات في منطقة ينبع، تابعة لجدة أعتقد في المملكة العربية السعودية. من 2010 بدأت سلسلة جرائم اختفاء خادمات اندونيسيات فقط. الغريب في الموضوع ان رجال الامن ما قدروا يعرفون وين راحت الخدامة الاولى والثانية والثالثة، وكذا خدامة كذلك اندونيسية اختفت، لكن كذلك ما حد بلغ. الموضوع شوي تطور. اول جريمة ارتكبها هذا الشخص يمني الجنسية، اسمه عوض بن أحمد سالم. هذا يمني الجنسية ومستقر في السعودية، متزوج وعنده 4 أطفال. لكن هالشخص هذا عاطل عن العمل، ما يشتغل، وبالإضافة لأنه شخص اتكالي جدا على زوجته. كان مستغل زوجته وعياله في الإشحاذة، يعلمهم أنه يروحون يطرون يشحذون من المساجد من الناس ويفترون، ما يخلون أحد بالشارع إلا يشحذون منه. وحصيلة اليوم كانت تروح حق عوض. عرفت عوض الحين؟ هذا عوض إيش كان يسوي؟ ياخذ هالفلوس ويصرفها على شنو؟ على الخرابيط. يتعرف على بنات ويعطيهم فلوس، 24 ساعة يتمشى مع ربعه من محل لمحل وتسجيلات. لأن ذكر أحد الشهود بعدين يعرف عوض، يقول عوض هذا 24 ساعة قاعد عندي قدام محل تسجيلات يبيع أغاني ما أغاني، وعوض هذا كله قاعد عند المحل مع ربعه 24 ساعة بس قاعدين وسوالف وضحك ويعزم فيهم. طبعا ما يعزم من جيبه، لا، من جيب مرته وعياله. وللأسف ويا في رجاجيل انهم ما يستحقون كلمة رجال ولا حتى ذكر. اي شخص يستغل زوجته يعيش على افاها ونايم ومستانس وطلعات ومسخرة حشاكم، وزوجته اللي تكد وتصرف على البيت وتصرف عليه، هذا اصلا يعني الشرها مو عليه، والله مو عليه، الشرها على اخوان البنت هذه. اي زوجة، نصيحة لكل بنت، اي مرة متزوجة ولا تبي تتزوج، الزوج له مرة واحدة تساعدينه بحياته، بس مرة واحدة اذا فعلا طاح بورطة. اما انه يبي يصرف وكذا، لا والله. اول ما يقول لك اعطيني فلوس، اكتبي لي تشيك، اعطيني توكيل، اشتري لي سيارة، على طول تروحين حق اخوانك. ما عندك اخوان روحي حق عمامك، ما عندك عمام روحي. لا طوفيله، ان عطيتيه مرة والله انك انت تخربينه. ما لنا بالطويلة، وكل واحدة عاد تفهم مصلحتها، انا ما اعلم الناس. المهم هذا كان مستغل زوجته، ينام وبالليل يقعد، زوجته رادة من الشغل مسكينة قاعدة تشحذ عند المساجد هي وعياله، وياخذ الفلوس ويطلع يصرفهم على ربعه وعلى الخرابيط والمسخرة. يوم من الأيام الرجل من زود الراحة قام يشعر بالملل، ففكر انه يغير نمط الحياة شوية. قام يترصد هالخدامات. اول واحدة قدر انه يكلمها بالتليفون. تعرفون بعض الخدامات
وهذا شيء ترى طبيعي، وهذا حقها انه يعطونها تليفون تدق على اهلها تكلم كذا. لكن هذا يقول لك يوم من الايام الخدامه هذه مرت على المحل علشان تعبي رصيد او انها تشتري خاط، وهذا قاعد 24 ساعه عند المحلات، اخذ الرقم من المحل اللي اشترت منه الخط وقام يتصل عليها ويعرض عليها الخدمات، واعطيك فلوس واعطيك ما ادري شنو. شوي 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 قدر انه يضحك عليها، قال لها خلنا نتقابل في كورنيش ينبع. ماكم بالطويله فعلا بعد فتره هذه عندها يوم اجازه الخدامه، ما ادري شنو قصتها، راحت كورنيش ينبع ولقت الحبيب موجود. منو؟ عوض. ولا عوض متكي وناطرها، قاعد يضحك عليها ويسولف وياها ويقول لها بتزوجك. ومن الحكي هذا شوي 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 سحبها مكان ما في احد، وعلى طول نط عليها خنقها. وانتم لو تشوفون صورته تقول له هذا يخنقها باصابعه، ما له داعي، الايد كامل ما له داعي، ويصنط لك البنت وتموت على طول. اغتصبها ودفنها بمكانها، وقبل لا يدفنها قص شعرها واخذ معاها شعرها. الولد مهووس يموت، يجمع شعر البنات يقصه كذي ويخش عنده. مالكم بالطويله دفنها ومشى، ولا حس ولا خبر ولا حد يدري. اهل الخدامه هذول دوروا عليها، دوروا سجلوا بلاغ، كان الله غفور رحيم، ما يدرونها وين راحت، يحسبونها انحاشت وكذا. الثانيه يتمشى عند المحلات، اقول لكم صايع 24 ساعه عند المحلات، ويشوف خدامه راكبه مع كفيلها. الظاهر ان كفيلها ماخذها يبي يوديها مكتب، يبي يسفرها، ما ادري شنو قصتها. ولقيت عوض هذا الرجال دخل داخل المحل، ما ادري شنو يشتري اغراض، المهم ويجي لك عوض عند الخدام، ها ايش فيك ما فيك وكذا، وين رايحه؟ وبابا، وتقول له بابا يبي يوديني ومكتب وزعلان. قال ايش رايك تعالي معاي وانا اعطيك فلوس. صدقت، نزلت معاه وراحت، اخذها ركبها بالسياره ويطير فيها منطقه بريه، وعلى طول ما ثناها، ضربها بالسكين وماتت. يغتصبها وهي حيه، وهي ميته، ودفنها. وبعد ما دفنها طبعا قص شعرها وحطها بكيس كالعاده ودفنها ومشى عنها. الكفيل طلع برا ما لقى الخدامه، يدور قال اكيد انحاشت، راح بلغ عنها وانتهى الموضوع. لكن كل مره خدامه اندونيسيه قاموا يشكون رجال الامن بالموضوع. حتى السفير الاندونيسي بدا يتكلم، يبا وين الخدامه، وين فلانه، وين شلون هذه تختفي وهذه تختفي. يعني مثلا تكون هذا الخدامه الاندونيسيه مكلمه السفير تقول انا برجع وكذا، بعد فتره تختفي، ولا مسجل عليها تغيب. ليش مسجل؟ وين هي؟ ذاك اليوم كلمتنا هي. فحس الموضوع في انه بالموضوع مو شيء طبيعي. مالكم بالطويله تحسبون عوض سكت؟ لا، عوض الجريمه الثالثه هي الطامه. تعرف على اندونيسيه، طبعا هو بس يحدد اهدافه على الاندونيسيات فقط. يعني تعرف عليها وحاول يقنعها ان تجي له في البيت. طبعا ليش تجي له في البيت؟ قال له تعالي البيت وما في احد واحنا نتزوج واتركي بيت كفيلك. المهم هي قامت تفكر بالموضوع، قالت له خلاص اليوم الفلاني اجي عندك وخلاص، واجي اعيش عندك ونتزوج. الولد وجه غراب، لكن لسان بلبل صراحة، لأنه مو معقولة يقنعهم بالكلام، بس اللي يشوف وجهه لا يقول سبحان الله، هذا شلون اقتنعت أصلا لما شافت وجهه. يعني سبحان ربك كاتب لها أنها تروح عنده. فعلا أقنعها وجت عنده في البيت، أدخلت عنده البيت، ويا جماعة داخل البيت زوجته وعياله. لكن هذا الظالم كان معذب زوجته وعياله، يعني يوميا ضرب وعذاب وتجويع، ويجبرهم على الشحاذة. يعني حياته كانت حياة وحش، ما هو إنسان اللي يسوي بعياله كذي وزوجته
والله ما هو الإنسان هذا، حرام إنه يعيش. فعلا دخلت عند الأندونيسية، انصدمت بالوضع، ولا زوجته وعياله موجودين، قامت تركض بالشارع تبي تنحاش، قام يركض وراها بسكين. لكن يومها الشارع ما في أحد فاضي، بس عياله اللي طلعوا وراه يشوفون المشهد، عياله صغار بالعمر، يركض وراها يعني فيلم رعب، وحش يركض ماسك سكين ورا هالمسكينة الصغيرة هذه الأندونيسية. ما قدرت تنحاش منه، متعافي طيارة الولد، ويمسكها ويطعنها بالشارع لين ماتت، ويقعد يسحبها لداخل البيت، واغتصبها وقص شعرها، حالها حال الضحايا اللي فاتوا. لكن هذه كان لها نظام جديد، هو خاف شنو من عياله وزوجته لما شافوا المشهد، لذلك راح أخذها معاه أحد المناطق البرية، وكب عليها مادة مثل التيزاب أو مادة، يعني مواد مشتعلة يعني، وولع فيها النار لين صارت مثل الرماد، تركها ومشى. لما رجع البيت ما لقى لا زوجته ولا عياله، انحاشوا من البيت بعد ما شافوا المنظر القتل اللي حصل قدامهم، وكانوا خايفين منه، واستغلوا فترة خروجه عشان ياخذ الجثة يدفنها. قالوا خلاص خلنا ننحاش من البيت، وفعلا انحاشوا، ولا يدري وين مكانهم، هل رجعوا لليمن، هل قعدوا في المملكة، ما كان يدري. المهم مرت السنين، سنة ورا سنة، رجال مباحث طبعا يدورون على الضحايا الأندونيسيات، ما هم عارفين، لكن بالصدفة اكتشفوا جثة البنت اللي كانت مدفونة على كورنيش ينبع، يعني قريب من الكورنيش. لما اكتشفوا الجثة عرفوا أن الموضوع ما هو موضوع وفاة عادية ولا لا، هذا مجرم. البنت ماتت بالاختناق، بالإضافة إلى أن أحد قص شعرها ودفنها. يعني الموضوع حسوا أن لا، هذه المتغيبة ما كانت متغيبة، لا كانت مخطوفة وتم قتلها. هني بدأوا يشتغلون المباحث. بعد فترة لقوا جثة البنت الثانية اللي دفنها بأحد المناطق الصحراوية. المصيبة الثالثة لما اكتشفوا جثة الأندونيسية اللي أصلا لقوها مولعين فيها النار ومحترقة وصايرة رماد، وكذلك شعرها كان مختفي، يعني مبين بالأدلة الجنائية أنه في قص للشعر حتى لو أنه كان محترق. يعني اربطوا القصص هذه مع بعض، قالوا أنه في قاتل متسلسل. وعلى فكرة تم تصنيفه هذا اليمني 10 أخطر مجرم متسلسل في العالم، لأنهم قعدوا يدورون عليه 4 سنوات ولا قدروا يمسكونه. حتى عياله وزوجته لما انحاشوا ترى من خوفهم ما بلغوا ولا قالوا حق أحد، لكن شلون صادوه؟ وهني كانت صيدته سبحان الله صدفة. دائما في بعض المجرمين والله ما تقدر تصيده، لكن يطيح يعني على أتفه الأسباب، ربك كاتب سبحانه. يوم من الأيام بعد 4 سنوات، يعني بدأ بالجرائم من 2010، ب 2014 أحد رجال الأمن بالصدفة مسك أحد الأطفال كان يشحذ، شحاذ وكذي. لما مسكه ولا الولد معاه فلوس، أحال على طول للمخفر، فيبي يشيكون عليه على إقامته، شنو جنسيته. قال له أنت شنو جنسيتك؟ قال أنا سعودي. قال لا مو سعودي أنت. يحاول فيه اعترف الولد إنه يمني. قال له الحين شنو اسمك أنت؟ في الأول عطاهم اسمه فلان الفلاني، ولما اعترف إنه يمني عطاهم اسم ثاني. لما شيكوا رجال الأمن الاسمين فعلا موجودين. هني الغريب في الموضوع إن طلع الأبو مشتري جوازين، يعني باسم واسم. فأنت مثلا لما تدور عليه إذا تبي طالبه بشيء مثلا باسم، يطلع لك باسم الثاني ما تقدر تشيك إذا هو نفس الشخص ولا لا.
اشتبهوا بالولد، قالوا شلون عندك اسمين وكذا وبياناتك، عندك يعني بيانات حق شخصين، هذا الطفل. قال لهم هذا ابوي اللي زور الجنسية الثانية. قالوا وين ابوك؟ قال ابوي في البيت، لكن احنا صار لنا يعني 3 سنوات تقريبا ما رحنا البيت، منحاشين انا وامي واخواني. ليش؟ قال عاد قام الولد يقول اللي ببطنه، قال يبا ابوي هذا يجيب حريم، ومرة من المرات قتل وحدة اندونيسية. قال نعم، شنو اندونيسية؟ طبعا قصة الاندونيسيات وخطف الاندونيسيات هذا معروف عند رجال الامن. لما قال المعلومة الولد على طول وداه حق المباحث الجنائية اللي عندهم وحققوا في الموضوع. شنو موضوع الاندونيسية؟ قال في منطقة الفلانية، ولا فعلا في خطف 2 من الاندونيسيات في منطقة ينبع. طاروا حق ينبع وعطوهم سلموهم الولد، وقال هذا الولد اعترف على ابوه ان ابوه يوم من الايام لاحق اندونيسية وقتلها قدامهم. وين امك واخوانك؟ راحوا القوا القبض على امه واخوانه واعترفوا كلهم بالواقعة اللي فعلها ابوهم عوض. قالوا اوكي خلونا نروح حق عوض. راحوا حق عوض في البيت والقوا القبض عليه، كان موجود. لما فتشوا بيته ولا شنو الدليل يعني اللي كان يعني يدين عوض في جرائم القتل اللي فاتت، وكذلك اكشفوا عن جرائم قتل اخرى لم يتم الابلاغ عنها من قبل يعني اصحاب الخادمات او من السفارة. لقوا كروت ذاكرة. تعرفون كرت الذاكرة الميموري اللي ينحط في التليفونات؟ هذا عوض ايش كان يسوي؟ يصور لما مثلا يقتل وحده يصورها وهي مقتولة، ويصورها يعني لما يشرحها يصورها وهي عارية، يصور نفس الطريقة كذي. فكان مسوي أفلام وخاشهم في الميموريات. طبعا صدموا رجال الأمن لما اكتشفوا، ألقوا القبض عليه وحالوا للتحقيق، تم الحكم عليه بالإعدام. ولما جاء اليوم علشان يعدمونه، وعدموه ترى قدام أهالي ينبع يعني، لما جاء اليوم إعدام عوض ايش قال لهم؟ قال لهم أنا أبي وصية. قالوا لي قول ما في مشكلة. قال أبيكم تزوجون عيالي وتصرفون على زوجتي وتسووا لي ماي سبيل صدقة. وانتهت قضية سفاح الخادمات في ينبع. هذه نهاية قصتنا اليوم. وما دام ضغطتوا علي على موضوع احتلال السفارة اليابانية في الكويت، إن شاء الله بقولها لكم اليوم. فمان الله، مع السلامة.